بونجور تو الموند. اليوم حنديرو دي ميني بريوش، حنديروهم بلوزاز تاع التشينا والقراصه. هنا عندي 800 غرام دو فارين، 800 غرام فارينه، عندي ان كويار ا سوب تاع خميره الخبز، وعندي لوفور شيميك، وعندي ان كويار ا ديسير فاني، عندي نص كاس سكر، هنا عندي حبه زاز تاع التشينا وحبه زاز تاع لو سيترون، هنا عندي ان كويار كافي تاع لو سال، وهنا عندي كاس زيت. هنايا راني دايره ان ميلونج تاع كاس ماء وكاس حليبه. الوغ نبداو في لا روسيت. هنايا 800 غرام دو فارين، نحط لهم نص كاس سكر، نحط لا فاني لا لوفور شيميك، ونحط خميره الخبز، ونزيد نحط لو زاز تاع حبه تشينا وحبه قارصه، وندير كاس زيت. نخلط هاد لي زانغريديون. فوالا، هنا نحط اللي قلنا كاس ماء وكاس حليبه يكونوا تيابه. الملح ماشي دوكا نحطو، نخليه يتعجن شويه ومن بعد نحط الملحه. فوالا، هنا نحط لا كويير كافي تاع لو سال. دوك نخليه يتعجن 10 دقائق. شوفوا سي لو ميم برينسيپ كي تعجنوا بيديكم، تقعدوا تعجنوا فيه 10 مينوت ولا 15 مينوت حتى تحسوا لاباط تاعكم ولات ليسه طريه وليس. دوك انا نخليه يتعجن 10 دقائق في لا بروميير فيتاس. فوالا، جازو 10 مينوت. شوفوا كي تشوفوا لاباط تاعكم سو ديتاش من لي باروا، تعرفوا بلي العجين تعجن بيان. دوك نوريكم لاباط كيفاش تكون. شوفوا لاباط كيفاش تكون، تجي طريه وشاده روحها وتجي الاستيك. هي تجي الاستيك لاباطه. هذه هي لاباط تاع لي بريوشا. فوالا، دوك انا واش ندير، نحطها في ريسيبيون، ندير له شويه الكران في ريسيبيون. فوالا، دوك نخليها تخمر، وكي تخمر نعاود نولي ليكم ان شاء الله. فوالا، عندنا ولينا ليكم. شوفوا خمرت، الله يبارك. نديغازي ما بات، ندير شويه فارينه سور لو بلان دو طرافاي. لا بات تاع بريوش هادي تجي بزاف خفيفه. نوزن ما بات، ندير لي بول دو 80 غرام، 80 غرام. نديغازيو لاباط ونخدمو لو بولاج. ولفتو معايا هاد ليطاب اشاك فوا نديرها. نديغازيو ونخدم ان بولاج. فوالا، دوكا نبدا نحل لاباط تاعي. نحلها شويه ريكتانغولار.
فوالا هكذا نحلها. نبدا ندور بلا ما نزير، نسودي الفتحه ونخليها دو كوتي. فوالا ريكتانغولار. ندور نسودي الفتحه ونخليها دو كوتي. نكملهم كامل هكذا. فوالا دوك نبدا بلا بروميير. عادو شوفوا الفتحه زيروها بيان. شوفوا في كوتي نضيقها وفي الوسط نخليها عريضه. فوالا والفتحه نديرها من تحت. بيان سور وجدت لو بلاطو درت له الفارينه. تقدروا ميم ديروا بابي كويسون ونحطهم في البلاطو. فوالا دوكا ندير لا دوزيام. نعاود نزير الفتحه ندير لا ميم شوز. نضيق في لي كوتي ونخليها عريضه في الوسط. فوالا ديروا سيباراسيون بيناتهم. توجور نزير. فوالا يجو دي ميني بريوش. نحكم موسون جيلات. نديرو شويه في الفارينه. ندير قطعاتها. فوالا دوكا نباديجوني. هنا راني دايره ان اوف اونتيي، 2 مغارف كبار تاع الحليب، ودرت شويه نيسكافي. نيسكافي تقدروا ترومبلاسيوه بلا بودر دو كاكاو، ودرت ان كويير كافي تاع لافاني. فوالا دوك هنا في الفتحه ندير لو سكر جوست في الفتحه بركه. فوالا دوك نخليهم يخمروا. بيان سور جي بريشوفي لو فور 20 مينوت ا لافونس. لي فينوازغي يحبوا الفور يكون سخونه، الوغ جو لي بريشوفي 20 مينوت ا لافونس. شعلته 190 درجه. فوالا دوك انا نكمل لي قعدوا لي نديرهم في ان اوتر بلاطو ونخليهم يخمروا، وكي يخمروا لي ندخلهم للفور. كي يطيبوا لي نولوا لكم ان شاء الله. 20 مينوت دو كويسون تحمروا لي بيان. شوفوا غير تخرجوهم من الفوق، حكموا ان طرشون شمخوه بيان بالماء، عصروه، طيبوا لي بريوش تاعكم وخليوهم هكا حتى يبردوا. فوالا دوكا هنايا واش راح ندير. هنا راني دايره ان ميلونج. حكمت ان كويير سوب بيان معمره
تاع السكر كلاص وزدت لها 3 كويير تاع الماء، خلطتهم. هادي تمد لا بريونس لي بريوش تاعنا. فوالا فوالا. شوفوا هاد لي بريوش هادو، شوفوا شحال يجوا خفاف، شوفوا يجوا بزاف خفاف ويجوا بنانه. نقطع لكم وحده تشوفوها. شوفوا يجوا خفاف ويجوا بنانه. شوفوا فوالا. جيسبر عجبتكم لا روسيت دوجوردي. شوفوا يجوا بزاف خفاف، بزاف خفيف هاد الميني بريوش. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.